عسلامة عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المقدمة منين جيتكم اليوم البنات؟ باش نخرج معاكم أني وسلمى، باش نخلي الصغار باش نخلي الدار باش نخلي كل شيء وخارجين. اليوم باش نمشيو لدار عمتي، ولدها تخرج ان شاء الله يا ربي، ما ان شاء الله مبروك عليه التخرج، وان شاء الله يا ربي ترهم كما حبت وتمنيت عمتي ان شاء الله. كان تتذكروا عامين التالي ولا 3 سنين التالي، صورت زادة في دار عمتي هكا، يعني نجاح وتخرج زادة، تخرج اللي هي الباك تخرج، خاطر ما شاء الله عندها زوز، يعني عندها 3 أولاد منهم زوز تخرجوا. ان شاء الله تراهم في اعلى المراتب ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله قبل الخدمة تو، بالحق حاجة مهمة اكيد، ان شاء الله يلقاو الحاجة اللي هما تمناوها. المهم باش نمشيو، كان نجمت نصور في دار عمتي تنصور، كان ما نجمتش هكا المهم باش نحضر روحي معاكم. باش نلبس، والله العظيم اني عارفه اني حايره ما بين اليوم هوكا مش روتين البنات، حيرة ما بين هذه تبديلتي هذه الصفرة ما لبستها حتى مرة، تبديلة هذه هي خضرة على أصفر على عرفتوا إلا ال blanc هذه وسروال ال bleu، بس الفولارة البيضة. بس عليه الفولارة البيضة وسندالي الأبيض. باهي البنات باش نعمل معاكم l'écran هذايا، l'écran اللي سألتوني عليه تابع لأصيل، خاطر انا صورت برشا في المساجات سألوني صورته وكيف وصلني وكل ما فما برشا كيما تعرفوا مش قاعدين يتبعوا فيها كل يوم. حصيروا باش نعمل écran direct، خاطر انا نجم نستعمل عندي ال crème de jour قد تستعملها قبل l'écran، ما اني بالنسبة لي l'écran هذايا وحده روعه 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 روعه، وحده يعطي هيك éclat للوجه، مش صدقوني احلى من fond de teint بالفين مرة، والله ابداع هذايا ابداع. منعرفش منه ولا مش منه، نحس وجهي رطيب ونحس هكا قاعد، يعني شفتوا البنات الضربات متاع الشمس ما عادش تبانلك في وجهك طول مدة ترتاح. الكاميرا surtout لاني قاعدة نصور بالسيلفي عاد ما تظهرش جملة بالضبط. لكم من فوق مش لبناتك، مش هكا اللي زراق، عرفتوا ما يزراقش، تحسوا هكا ينور الوجه شوية وكا هو كيما قلت لكم ينطق الوجه، معناها حتى كي تعمل حتى شيء juste تعمل هو شوية منه هكا هو، ما غير ما تستحق حتى شيء. ماسكارا باش نعمل ماسكارا متاع الحواجب هكا هو، هذوما هما الحاجات اللي نعملهم. هذه ماسكارا متاع الحواجب تقتل تقتل تقتل، يعني ما تخليش عليها، خاطر تقريبا حواجبي ما فماش حواجب، هكا هكا نمشطهم شوية يعني وكهو. يعني juste هكا نمشط حواجبي بالماسكارا هكا هو، جاهم من بعد كي يعطيو الماسكارا تعطيهم volume محلاه من غير ما تستحق، معناها ليش تستويهم لحتى شيء، هو وحده وحده يستويهولكم. يعني راهو كيك، راهو انتوما كي تشوفوا ما كيفاش حواجبها تو تفهموا، خاطر برشا يقولوا لي سيري شبيهم ديما حواجبك هكا. حواجبنا هكاك البنات، مثال نادين اختي مش كيفي، نادين اختي حتى qualité شعرها و couleur شعرها في ال noir، حاجة في الأكحل. اني لا، اني حواجبي شوية معناها حواجبي فاتحين ما يظهروش، فهمتوا هكا علاش. غلاظ شوية خير، اما شوش نعمل، نرضى بكتبة ربي، نرضى بكتبة ربي، مادام حواجبي مش هكا الله غالب. بس هكا نعملهم بالماسكارا، باش هكا بالماسكارا هكا باش ينطقوا شوية وكهو. باش نعمل دوبة شوية هكا fard à joues، طيب افتح واحد ناخده هكا باش ما نظهرش هكا ال écran هكا هو، كن نحييه الوجه شوية وكهو. افتح واحد كيف نسمار اكثر من هيك في السخانة نغمق شوية، مثلا نعمل شوية orangé خاطر يبدا الفاتح ماشي باش يظهر عليه، اما تو نستعمل الفاتح هكا كهو. نعمل شوية ماسكارا وكهو باش ما يبداش هكا وجهي يتحسوا فاشل هكا ولا كيفاش. هكا هو نكمل نلبس فولارتي. عملت couleur فاتح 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 فوق عينيا اهو. هذه palette نتاع كيكو تعجبني على الاخر على الاخر، عندي هذايا couleur وفالي نستعمله برشا في الدار، وهذايا استعملته تو كهو كهو. البنات مشكلة الفولارات البيض فيسا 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 ما يتهلكوا، راهم مش normal. نبدل لسلمى باش نلبسها هي اول مرة باش تلبسها. ها سنديل هيك خمطة العرس هكا، سنديل ابيض. انا عندك سنديل ابيض اخر خمطة العرس، مش عارفة اني مرة نقول هذي نخليها للعيد ونلبسها هذي الجو زعما، ولا هذيك العيد، هذيك نخليها للعيد. ها هذي سنيس. استنى يا ربي يا ربي يا ربي، هي تجيك التوب هذه، ما انت كبيرة عليك شوية، كبيرة عليك. ها؟ كرش كده هيك تجي، ها يقعد كبيرة عليك شوية. هذه مسخة، هذه مسخة، مسخة دي، مسخة دي. بيضايا متاع وين توا؟ روزة. شكل زوز. باش نشد لك زوز بعض. أكثر يعني حاجات نعرفها. هذا هو. هو. استنى. هو. كسر هذا. متسباتك الأبيضة. دار أسماء. انتي تعرفها وين دار أسماء؟ وين دار أسماء؟ انتي تعرفها وين؟ وين هي وين؟ دارها. ايه وين هي أسماء؟ هي راهي تتفرج عليك تو. هي وين هي؟ منا سلمى ليلى اللي مشيش على الشارع، يجي منا بنتي. اللي بشوكولاتة واللي بجنادي؟ بشوكولاتة. ايش اسمه؟ ايش اسمه؟ ايش؟ ظهرلي لتحت. ادخل غادي مدينة. نصور نقعد فيك. سلمى. هاي سلوى. ها سلمى. هاي ريحتها خفيفة ما مش كده. الأخرى ياسمنها صغيرة، فرقتها صغيرة. هاي اسمها. هاي مش من هنا، من هنا، مش من هنا، من هنا، من هنا. مش نقعدوا من هنا ولا من هنا؟ من هنا ولا ان شاء الله على اساس حاجات حبي عليك. محلاها والله. قدمهمنا علينا. عزيز هيا صغر قدت عزيزة. مزيانة بالازرق. صح صح محليك بالازرق والله، محليها مزيانة. خمعتها وخرجت عليها ما شاء الله. مزيانة والله، مزيانة مزيانة. والله الازرق هيك، الازرق مزيان، لون البحر ولون الازرق. تبدا مزيان. ايه وينك يا نجيب؟ لعبة كبيرة. شكون كيفك؟ واحد منا واحد منا. اللي ذاك نتاع سيرينا. كيسين محلاهم. اسمع صفوات عاملين لهم خطبة. لسانك بلاش واحدة علمها. بلاش شنو؟ بلاش السكر زعما فما مية نادي سيري ما فيش برشا سكر، ما تشربوش. كم ما نمسيش. هاي هاي يا سومي. ابعد شو. حاسه كي جماعة المغرب ولا. كان معزيزة تشري citron خير من الجازوز ولا ك citron حاضر؟ ما هو يبدا موجود حاضر. مش من حاضر معناها مش شكل emballage. إيه نحكي على المعزيزة مش على التو. يعني citron في ال pâtisserie كل شيء تلقاه. ما عطاوش المنحة كاملة، المنحة كاملة تقريبا 70. والله فما page في الفيسبوك اسمها جوفري فهمتي، سميتها جوفري، تبيع لك معناتها انواع les jus كل jus kiwi fraise citron كيما في العراس اللي يشري منهم pistache كلهم. شكل محلاه. باهي لحظة اش نعطيك. شنو تحب fraise انت؟ وانت يا سومة تحب fraise ولا citron؟ تحب ضايع ولا fraise؟ فريزة فرازة. نحب جيجي. ها؟ باهي ها باش نحط لكم هاي. حطك بعد سيرينا حطك لعبة بركة بال pistache بابا قاسم يظل لي ثم وين هي ال pistache الأخرى؟ بر فيسع فيسع نزلهم هاي. واحد اثنين ثلاثة. نراوة قداش معناتها نحن؟ ما زاد عطيتها مرحلة 5 6 7 8 2000 هذه موفقة. Thank you.